بسم الله الرحمن الرحيم. احنا النهارده هنتكلم على موضوع الشخير والاختناق اثناء النوم، وده موضوع مهم جدا. بيبقى له متابعات كتيره جدا، ممكن يعمل مشاكل في القلب، مشاكل في الجهاز العصبي، وله اسباب كتيره بالنسبه لنا في الانف والاذن والحنجره، زي اعوجاج الحاجز الانفي وتضخم القرنيات الانفيه ولحميات الجيوب الانفيه، وفي الاطفال طبعا تضخم اللوزتين وتضخم اللحميه الخلفيه من الانف. وفي اسباب تانية ليها علاقه بقاعده اللسان. كل الأسباب دي محتاجين إن إحنا نشخصها باستعمال الأشعاعات اللازمة والمناظير وفحص المناظير بالنسبة للأنف والحلق والحنجرة، وبنحتاج نعمل رسم نعمل نوم بحيث من خلالها بنقدر نشخص الحالة، ومن خلالها بنقدر نعرف إيه أنسب جراحة مريض يحتاجها. ممكن مريض يحتاج يعمل عملية استعدال الحاجز الأنفي أو كي القرنيات الأنفية أو عملية تنظيف الجيوب الأنفية، وممكن يحتاج يعمل عملية استئصال اللوزتين واللحمية، وممكن يحتاج يعمل عملية في قاعدة اللسان أو في الحنجرة. والحاجات دي كلها حاجات مهمة جدا عشان نتفادى التبعات الخطيرة اللي ممكن تحصل في هذا الأمر. من ضمن الحاجات المهمة إن المريض محتاج إن هو ينزل في الوزن بتاعه، لأن زيادة الوزن بتبقى عامل مهم في عملية الشخير والاختناق أثناء النوم. أدام الله عليكم نعمة الصحة والعافية. الهوية الجديدة للرعاية الصحية، مجموعة المانع الطبية.